صرت أعرف إنه الإعاقة مش فيي، الإعاقة بالحواجز البيئية، المعيقات اللي بتحطها البيئة، يعني كل شيء، أحكام مسبقة، سلوكيات، كل شيء عوامل خارجية هي اللي عم بتعيق وصولي للأشياء. فكل ما هيدي العوائق انزالت، كل ما أنا بطل عندي إعاقة، كل ما أنا بعتبر حالي أنا ما عندي إعاقة.